مرحبا، بهذا الفيديو راح نتعرف على فك ارتباط حساب الانستغرام وحساب الفيسبوك. كيف نعمل على فك الارتباط؟ راح يكون بهذا الفيديو الشرح بطريقة سهلة وبسيطة. تابعوا الفيديو للنهاية. قبلها حطوا لايك على هذا الفيديو، اشتركوا بالقناة، فعلوا الجرس، ويلا نبدأ. أول خطوة راح ندخل على حسابنا الانستغرام، نضغط على ثلاث خطوط من الأعلى، بعدها راح نضغط على مركز الحسابات. من هون راح نسحب، راح نضغط على خيار الحسابات من الأسفل. من هاي الصفحة راح نضغط على خيار الحسابات، وبهاي الصفحة راح يعطيك كل الحسابات المرتبطة. راح نضغط مثلا حساب الفيسبوك واللي هو سنة فارس، نضغط على إزالة، ومن هون هل تريد التأكيد بإزالة من مركز الحسابات؟ راح نعطيه الخيار الأول، خيار إزالة الحساب، نضغط على إزالة الحساب. بعدها راح تقرأ هاي الصفحة وراح تنزل للأسفل لمتابعة لحتى يتم فك الارتباط بين حساب الفيسبوك وحساب الانستغرام. وبعدها راح نضغط كمان نعم إزالة باسم حسابك من الأسفل بالمستطيل الأزرق، وبعدها يعطينا لقد قمت بإزالة اسم حسابك الفيسبوك، راح نعطيه موافق. ومثل ما احنا ملاحظين راح يكون بالحسابات مش موجود حساب الفيسبوك حاليا، الحساب مش مرتبط. لأي سؤال، لأي استفسار، فيك تراسلوني على حسابات التواصل الاجتماعي، راح تكون بالوصف أسفل الفيديو.